عسلامة، شحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. كان تتذكروا اول فيديو عملته مصورت داري في المانيا، وريت لكم العنبة هذه كيفاش مازال وقتها، هي العنب صغير مازال. هذه هي نفس العنبة، شوفوا العنب. كله من داخل ما يبينش بالبه.